اصغر عريس بني اسد، مذكور بالقران. عاقد قران ابن الخال احمد عبد الغفار الاسدي، والفرحه ما تكتمل الا بتواجد الاهل والاصدقاء. وحماده القاع ما شايلته من الفرحة. وفق حمادة حبيبي. فالزواج عمل محبوب عند الله عز وجل، فاليوم احنا متقدمين وجايين الى هذا البيت الشريف. عندنا احمد من خدام الحسين عليه السلام، ان شاء الله ولد ورده ان شاء الله، وانتم من ناس اهل خير وبركة ان شاء الله، وقدمنا عليكم. هذا بيتكم. والله ان شاء الله. وحسب الاتفاق انه المقدم يصير اعتقد 7 ملايين. نعم، 7 ملايين والمؤخر 10. المرأة لا تقدر بثمن ولا بقيمة، وإن شاء الله هذه كلها لهم عايدة. والنبي قال صلى الله عليه وآله: ما بني في الإسلام بناء أفضل عند الله وأحب عند الله من التزويج. طلبتوه يجرى لكم إن شاء الله، والعقد مثل ما تفضلتوا ببركة الصلاة على محمد وآله.